صباح النور، صباح الورد، صباح الياسمين. شنو احوالكم؟ شو عاملين؟ سمو انا وين كيما هكا باش نوريكم، وهكا اكيد عرفتوا انا وين. حسب رايكم انا في القروان. donc البنات، انا سيقت الدار، ما صورتش الحقيقه، خاطر يشد التصوير، يشد اليدين. donc سيقت الدار والكل. من بعد مشيت العزيزه، شريت حاجات حبيت نوريهم معناتها والكل. Des promos هما، وليت خديتهم. نبدو على بركة الله. اول حاجة هي هذه تاع les gâteaux cercle. هذا انا عندي اكل مربع هذاك، وكي لقيت هذه وليت خديتها. هذه كاين ب9000 البنات، فهمت؟ عاملينها برومو، فهمتوا؟ تحلها انت على الكبر نتاع الجاتو، الكبر اللي تحب عليه. donc بما انه راس عام جاي والكل، قلت لي علاش ليه باش نعمل جاتوات في الدار، واكيد تو نشاركها معاكم. نعمل جاتوات ياسر بنينه. donc باش خديتها باش نعمل جاتو، وخديت حاجة اخرى déjà هي كبيرة شويه، باش نوريها لكم البنات. خديت هذا باش يتحط فوق ال machine à laver. le promo تاعو ب23 دينار، نقول 24 و995، يعني على 5 سنتيمتر. هذايا خديته باش نحب نحطه فوق الماكينة نتاع الصابون، نحط فيه les rangements نتاع ال nettoyage والكل. يعني promo déjà. وخديت حاجة اخرى اللي هي عليا عجبته وحب عليها، وانا كما وريتكم في الفيديو اللي سابق حبيت ناخذها من سويسرا من غادي، اللي هي الكوكوت البنات. كوكوت شفتوها؟ هذه كوكوت عاملينها برومو 149، عاملينها presque 50%. اما انايا المشكلة اني حسيتها صغيره، فهمتوا؟ 6 لترات. شو بيكم؟ هذه هي بلار تحل هكا، باهيه ماهيش خايبه، فهمتوا؟ اما على ال qualité اللي غادي الاخرى خير. انا خاطر عندي واحدة غادي في جنيف، شريتها من ميغرو، هي هكا فيها سهلة التسكير نتاعها والكل. donc عليه عجبته، قال لي خلينا ناخذ لك كعبه من هنا. هي من ناحية كان انت حبيت تشري وتجيب من غادي. 6 لتروات مزيانه، ماهيش خايبه، فهمتوا؟ تاع شداني تجي، هذاك علاش. donc البنات، انا ناقصني برشا حاجات باش نحب نشريهم. نحب ناخو، كان مشيت لمساكن مش ناخو tapis نتاع الصلاة ونلقى شي حاجات غادي. كيما قلت لكم زاده باش نحب ناخو الحكوك نتاع les épices اللي هما نتاع الفحات. donc باش نعمل طلع على مساكن نشوف شنو فما وشنو ما فماش حاليا. هنا ما لقيتش حاجه، مشيت للعزيزه ما عجبونيش الحكوك نتاعها، donc قلت عليا بمساكن، donc نشوف غادي. وهني كل مرة وين اذا نلقى حاجة ويعني والكل وناخوها والكل تبدا سمها مناسب، اكيد باش نصورها ونوريها لكم. هذا هو حاليا، توا مازال الصباح. donc هذوما شريتهم البارح، فهمتوا البنات؟ القضية هذوما توا مازال الصباح، ما نعرفش من بعد. déjà ال frigidaire فارغ، ما فيهوش لا خضرة لا في كان حاجات، يعني ياغورت وحليب الحاجات هذيك، mais خضرة لتوا ما خديت ومازلت ما مشيتش خديت الخضره. حسيت وصيت عليه، ما نعرفش ايش باش يجيب، ممكن يجيب حوت، ما نعرفش حاليا، on verra bien. نحاسيلو اللي باش يجيب اكيد باش كان جاب حوت اكيد باش نعمل مشوى نتاع حوت ونعمل شي سلطة مشويه، خاطر لينا تحب السلطة مشويه. on verra bien باش نعملو بالضبط فطور. هذايا هو حاليا، حبيت نصور لكم هذوما المشتريات الصباح. الدنيا كل نظفتها، سيقتها، محلاها، نظافة، تسييق الحاصل. وعندنا كعبورة جبناها، مشيت لدار دار أمي. حاصيلو خرجت لبرا بالطبيعه، مشيت طليت على الوالده، ربي يفضلها وربي يطول في عمرها وربي يخلي لكم الوالدين متاعكم، واللي والديه توفى ربي يرحمها وربي ان شاء الله مثويها الجنه. Donc البنات مشيت جبت الحاسيلو ميش صغير. ميش، اجا لهنا، ايش، اجا ماما، ايش تجي تجري هاي. شنو جبناها من دارنا، محلية، تهبل تهبل تهبل، عينيها زرق وهي تقول أوروبية ماهيش. اجا ماميش. شنو رايكم البنات؟ شنو رايكم في عين بنتي؟ عينيها زرق راهو البنات، ها شوف، راهي تهبل، راهي تهبل، راهي تهبل. حاسيلو جبتها من دارنا ما غادي كينا خبيت على ولد خويا لينا، حطيتها في ال veste نتاعها وخبيناها على ولد خويا خاطر متعلق بها برشا. هذه عليه هزها صغيرونه، حطها في دارنا، فهمت؟ هي نتاع محمد علي، في الصيف هي بحذايا، déjà كبرت شويه. هاي جبناها حاسيلو البارح مشينا شرينا لها كركونات وعشاها وكل شيء، عامله سيدي جو ما نحكيلكمش في الدار، تعمل في دوره متفرهده ومورا ما تصوروش. تصوروا نتوما وين في دارنا غادي كنا عندنا شكون توفى، الحاسيلو عندنا شكون توفى من العائله، ربي يرحمها ان شاء الله مثواها الجنه. donc البارح مشيت امس مشيت انا وام وعلي والصغار déjà معايا وكل، مشينا لدار الميت، اكيد ميتة. Donc هي هزوها يدفنوا فيها، وانا روحت الحاصل البارح، والقاطوس هذيك جبناها من دار نتوما مخبيتها لينا في ال veste نتاعها وما هبطتش من الكرهبة لينا. اني قعدت خاطر الميتة هذه يعني بناتها الزوز ماخذين خوالي، فهمتوا؟ بناتها الزوز ماخذين خوالي، وانا كيما قلت لكم قبل راني عايشه في دار جدي ملي انا صغيره، عايشه في دار جدي. خوالي يعني هما خواتي ما همش خوالي، فهمتوا؟ من صغرتي هكاك انا عايشه، انا واختي عايشين في دار جدي. الحاسيلو خوالي هما خواتي. حاسيلو نساهم مع زوز يعني خوات بنات ماخذين خوالي. امهم توفات، بالطبيعة نعرفها ديما يعني تجيب حدانا غادي والكل في دار جدي. ان شاء الله ربي يرحمها، ان شاء الله مثواها الجنه، وربي يرحم كل انسان توفى له حد من عائلته، ان شاء الله مثواها الجنة يا رب والله العظيم. خاطر احساس خايب كي واحد معناتها يتوفى له حد من العائله. donc البنات هذايا توا حاليا باش من بعد نشوف فطور شنو. ممكن هذا الفيديو هذا القصير نتاع المشتريات نحطه في، خاطر عندي انا صورت شوية من الرحلة والكل، وباش نخليكم مع الفيديو هذايا هو هذايا. donc باش نكملوا الفيديو هذا باش تعرفوا، خاطر فما اخت بعثت لي commentaire، وهاني خليت عادي يجاوب عليك عتيسي. انا راني ما ندخلش في الامور نتاع سبان وكلام خايب وكلام مش باهي. انا حتى ولو واحد يظلمني ولا حاجة نقول بينه وبين اللي خلقه ان شاء الله ربي يسامحه، فهمت؟ خلينا نربح منك انا ثوابك انت ناخذه انا في دنيتي، فهمت؟ خاطر انا ما وصلتك بشيء وانت وصلت روحك عزيزتي، اما اني خليت عليه هو باش يجاوبك بالطريقة اللي وبطريقة زاده مش الطريقة راهو باش يجاوبك بطريقة نتاع مثقفين، فهمت؟ لان هذا انت فهمت هذاك علاش، خاطر فما برشا ناس يعني عندها عادي كي تقول كلام تجرح به ناس اخرين. انا متحسنه، ما يعنينيش تحكي ما تحكيش، تقول ما تقولش، تسب ما تسبش، ما يعنينيش وما نحسكش جملة راهو على فكره، وما نحس حتى حد انه باش يقول كلام خايب هو مسؤول عليه، انا ما نحسوش، فهمت؟ بالنسبة لنحكي ناس اخرين، فما ناس اخرين انت كي انت تقول لها كلمة خايبة اكيد تحسها، يعني الكلمة تحسها وتوجعها برشا. قبل انت ما تخرج كلمة من فمك حسبك الانسان هذاك مهما يكون. لازمناش نتمنيكو على العباد ولا نتمنيكو على ناس ولا نتمنيكو على معيشة الناس ولا نتمنيكو على. انت منين وانا منين وانا منين؟ ما فهمتش انا، حسستني كاني من العبيد انا، فهمت؟ حسستنا كأننا عبيد ولا كيفاش. فيق، الوضع والدنيا تطورت والمجتمع تطور وما عادش هال ريتها كان في تونس. انا لهنا توا حاليا ها كاني déjà جاني commentaire، اكيد موجودة في تونس، خاطر ما ريتش قبل قدامي، لكن توا هاني وصلني commentaire وقريته الكل. ما نعرفش علاش في سويسرا ما فماش التفرقه. في سويسرا البلاد كلها تلم الناس الكل، كلنا فرد سواسي، فهمت كيفاه؟ انا ما نجم نتعالى ملا انا هو يسكن بجاري مثلا، جاري من قفصه، معناتها انا معناتها هو من قفصه، نمشي انا مثلا نقول ليه هو ما معناتها من الجنوب وما يلزموش يكون من القروان. يا ودي فيقوا فيقوا، في الدنيا الناس كلها سواسي، الناس كلها باهيه، المجتمع الكل كانوا جنوب كانوا وسط، كنا ناس باهيين، كنا ناس مثقفين. ما يلزمناش نحن نحكموا على الناس من مظاهرهم، ما يلزمناش نحكموا على الناس من تصرفاتهم. ما يلزمكش انت تتمنك على الناس زاده اذا هو ما عندوش، وزاده ترى حاجة في هي تتعب وتهبط لك فيديو وتقعد تصور، شوف انت نهار كامل مسكينه، وتعمل لك مونتاج وتهبط لك فيديو باش انت سيادتك تتفرج فيه، وتجي انت مثلا تبعث لها commentaire باش تتمنك عليها في حاجه. قبل انت ما تبعث ال commentaire هذاك حسبك الانسان هذيك هي علاش قاعدة تصور. بالنسبة لي انا عادي، راهو مشني قاعدة نصور معناتها باش انا اليوتيوب ما عندي من ربحه منه، ومشني قاعدة نربح منه، ومانيش نستنى باش نربح منه على فكرة لحد الان. لكن انا نهبط وما ريتوليش شكلي كل يوم، انا معناتها نهبط في الفيديوهات معناتها في فيديو زوز في النهار. اللي يخدم ربي يعينه، وانا نفرح كي حد يعمل حاجة ويخدم ويعمل فيديوهات ويهبط. انا بيدي معناتها نتفرج في الفيديوهات ونشجع، نحط des j'aime على الفيديو كان عجبني، وما عجبنيش نحطه انا j'aime. علاش؟ خاطر على التعب اللي تعبته هي، وما يلزمناش ان احنا نحقروا الناس اللي اقل منا ولا نبدو معناتها نتنمروا على الناس. هذه راهي حاجة خايبة وماهيش باهيه. والانسان اللي يصلي ويعطي في حق ربي ما يلزموش يعمل معناتها انسان مسلم، معناتها اذا انت انسانه مسلمة وتعرف الاسلام ودينك الاسلام، ما يلزمكش تحكي بالطريقة هذه، فهمت؟ عارفه روحي انا déjà مانيش مستيريه، راهو انا في عمري بالعمر ما نشوف من اول فيديو لاخر فيديو نهار قلت راني مستيريه. ديما نقول انا من القروان واعتز، كلمة اعتز قبل ها شنو رايك؟ انا بلادي نعتز به، وكل انسان يعتز ببلاده. فماش في الدنيا هذه حد ما يعتزش بالمنطقة اللي هو كان ساكن فيها. انا اعتز اختي، انا انسانه من الريف واعتز، وانا انسانه من عائلة فلاحة واعتز، والحمد لله. معناتها مانيش الانسان النكرة في اصلي، راه الحمد لله يا رب العالمين. احنا معروفين déjà، ناس معروفه. والدي كان يعيش في فرنسا قبل، نحن ناس معروفين مثقفين زاده، حتى مش مثقفين، يعني نحكي ثقافة راهي مش في القرايه، راهي فما ناس مثقفة من غير قرايه، فهمتوا؟ ثقافة في اللسان، في التصرفات، في الحياه، كيفاش تتصرف مع العباد، كيفاش تحكي مع العباد، هذيك هي ثقافتك وهذيك هي تربيتك، فهمت؟ اما انا تربيتي هاني خليت راجلي يرجع عليك، مشني انا باش نرجع عليك بالطريقة اللي انت وانت كي ما يعجبوكش فيديوهات يا عزيزتي، من غير ما تدخل تتفرج فيه. معليش تقعد قالك في روحك وتقعد تتفرج باش تبعث انت commentaire هكاك. en plus انا ما يحسنيش راهو commentaire ك، فهمتي؟ انا الحمد لله رب العالمين فرحانة ومرتاحه نفسيا، وبنت القروان والحمد لله، واعتز زاد اني انا بنت القروان. donc ما يقلقش كان بنت مستير ولا بنت القروان، ما نتصورش فما différence كبيرة راه، فهمت؟ كنا كيف كيف، كنا لا 9 شهور وكنا عايشين كيف كيف، وكلها كي تاكل في نفس الماكلة وكلها عايشه في نفس المستوى، والصابون تغسلي به انت يغسل به غيرك، والجافيل تغسلي به انت راهو يغسلوا به زاد البرا ويغسلوا به في القروان، ونفس الواحد راه. اعرف شنو تخرج من فمك. كان بالنسبة لي انا راهو message نبعثه لك على خاطر توجع به ناس اخرين، بالنسبة لي ما عندك ما توجعني، الحمد لله رب العالمين. فرحانة بعائلتي، بصغاري، براجي، بداري، باموري. هذايا هو message صغير انا حليته، وهمش خليك راجلي هو يرجع ليك في الفيديو. ونرجعوا ليك زاده بتربيه، راهو على حسب انت ال commentaire نتاعك. حاصيلو البنات، نوصل لنهاية الفيديو، ان شاء الله نتقابلوا في ساعة الخير. تنسوش تشتركوا في القناة وتدعموا الجرس باش يوصلكم كل جديد، باش نهبط لكم حاجات جديده. شنو فما ما فماش؟ انا كان خاطر مشيت بت في دار اللي هي فيسع فيسع، فهمتوا؟ مشيت فيسع ومشيت لدار الميتة ومن بعد رجعت فيسع. donc البنات، ان شاء الله باش نهبط لكم les vidéos. كان مشيت لدارنا زاده باش نصور لكم غادي، باش نصور لكم عائلتي، باش نصور لكم الوالدة نتاعي، باش نصور لكم خواتي، باش نصور لكم اهلي، ناسي، معناها هذا هو. donc ان شاء الله نتقابلوا في ساعة الخير، نقول لكم الى اللقاء ان شاء الله. ونشكر ياسر ياسر الكومنتارات جاتني، ناس دعمتني ودعت لولدي بالشفاء. نشكركم ياسر ياسر ياسر، والله عزاز على قلبي كي يجيني commentaire هكايا. على غالب قضاء وقدر، انا ديما نقول الحمد لله على كل شيء، مادام ربي ابتلاني اكيد يحبني. هذا هو، الى اللقاء ان شاء الله، نتقابلوا في ساعة الخير. صباح النور، هيا صبح عليهم عم صباح علي. الفل والياسمين من مدينة القيروان، مدينة الأحلام. الشمس محلاها تهبل. والوطن. ريحة البلاد وحدها، بصراحة في نعمة. علي جاوب الأخت على ال commentaire، قالت لي يا بنتي أنت راكي ماكش مستيرية، افهمي روحك. هذه مستيرية ولا من قروان ولا من تونس، كلها فهمتي دولة واحدة، راهي مش فهمتي مقسمة، فهمت؟ فهمتش علاش انا raciste ولا شنو الحكاية؟ شنو الفرق بين القروان بين الولايات؟ فما حتى فرق راه. ده ثم أربع كعبات فهمتي بالضبط، يسميوا في رواحهم هما على البلدان هذيك، وهما حتى هما ولاد البلاد واحنا ما نعرفش كيف. الحمد لله، انا في فيديوهاتي نقول ديما راني بنت القروان، راني واعتز ان القروان بلادي. كل واحد تعز عليه بلاده، لكن ما قلتش انا راني بنت مستير، مانيش من مستير، انا راني من القروان الحمد لله. اما راسي التفرقة هذه مش باهية. ما أصلاً. فهمت شيء، والله العظيم ما فهمتها. وحتى انا مثلا هي تونس كامله، معناتها نحن بلاد تونس، نحن ولاد تونس، فهمتوا؟ بنات تونس. donc ما فهمتش علاش كل واحد يلزموا عليه ببلاده ولا كيفاش الحكايه، ما نعرفش. نقول لك ربي يهديك انا، على خاطر انت تحكي كما كان بالطريقة هذه، نقول على الدنيا سلام. في 2024، احنا تو داخلين على 2025، ما وتحكي كما هكا racisme. هذا بالطريقة الجهل هذه. والتخلف من الشيء هذاك، فهمتي بالضبط. ثم ساعة والله. ساعة غير الشيء ديما الناس قاعدة فيه retard، اللي بلدان قاعدة تتقدم وتبني الى الغد وتبني كذا، هذا كله كي راهو فهمتي معناها ما عندهم وين يوصل حتى نتيجه، بالعكس هي ناس تمرض فيه ويبقى لها ديما مرض هذا الشيء هذا، فهمت؟ لذا ان شاء الله يخرجوا منه ويتعافوا. انا خليت علي يراجع عليك، انا ما حبيتش نراجع عليك، ماني خليته هو يراجع عليك بالضبط. شنو انت تحكي كما كان بالطريقة هذه؟